يقول لي قبل كاسرها جدك، يقول لي حلف بدين، يقول قبل نجمة كاسرها. زين انت تترشح؟ فرد ترشح رديت بطلت. ليش ما رشحت؟ ستة الاخرين لا فزتوا ست رؤساء ما حد يريد ننتخبكم اني. وبعد وزين عزة ابراهيم. عزة ابراهيم يريد يصير، يقولون والله لان الكرفان قطعت من عندنا. ايه بس قالوا صدام حسين اليوم 5 سنين يقولون نشتغل دعت روسيا رايح على الدول. شو يشتغل بذاعة روسيا؟ يشتغل ويا امريكا اكو. يقول اليوم 5 سنوات، يقول لي انا حي الله، قلت له انت مو ميت؟ خابرني بالموبايل، قلت له التركماني شلون؟ يقول انا صدام. منو خابرك؟ صدام؟ يقول انا شو اسمه مبدل اسمه شنشل. يقول لك له شلون يصير مغربي؟ قلت له يا رجل سولفت عليه دعاء، سمعت دعت روسيا ما قلت. يقول لي شو اسمه على فال على والندم نريد نرشح وخالي. زين انت ترشح شو تصير؟ فال قلنا نصير دولة، قلت له شو تصير يعني محافظ وزير؟ دور وزارة رئاسة، نقول اعدم البهايس، يقول لي كلها حجة برا المحيا، يقول لي قبل البهايس. زين صرت رئيس جمهورية تعدم من؟ اعدم حسين الهايس وبالنواس ابراهيم الحمد والعيفاوي. بس هذول؟ ايوه هو. يلا خير ان شاء الله. اريدك تطلع لي عليهم. ان شاء الله ان شاء الله.